مرحبا بكم. نكملوا الكره على البروبريتي فيزيك دي زاسيد اميني، ودابا نهضروا على البوفوار روتاتوار. بالنسبه للبوفوار روتاتوار نديروها بتي رابيل. بعدا كنقولوا une molécule elle est chirale, c'est-à-dire elle possède un carbone asymétrique. Possède un carbone asymétrique. وشنو هو كربون اسيمتريك؟ باش تبان molécule chirale, c'est-à-dire elle possède un carbone asymétrique. والكربون اسيمتريك التعريف ديالو هو ستا كربون اللي عنده qui porte 4 groupements R1, R2, R3 et R4 et R1 différent de R2 différent de R3 différent de R4. هذا هو التعريف ديال الكربون اسيمتريك. وبالنسبه لي زاسيد اميني tous les acides aminés sont chirales sauf le glycine. علاش؟ حيت الا شفتوا الفورمول ديالهم غتلقاو بان لو كربون الفا في tous les acides aminés il est chiral sauf الجليسين حيت عن بورت 2 هيدروجين. وفي التعريف ديال ان كربون اسيمتريك قلنا خاص تكون R1 ديفيرون دو R2 R3 R4. في الجليسين غتلقاو هنايا COH NH3+ HH، دونك ما كتنطبقش عليه القاعده. Et on note le carbone asymétrique par C étoile. نشوفوا C étoile c'est-à-dire c'est un carbone asymétrique. دابا ندوزو لا بروبريتي ديالنا اللي هي لو بوفوار روتاتوار. شنو كنقصدو بها؟ لو بوفوار روتاتوار ديال واحد لا بارتيكول هي ان هاد لا بارتيكول ممكن ديفي لا لوميير بولاريزي بلان، c'est-à-dire ملي نديرو واحد لا سوليوشن بور هنايا ديال ديك لا موليكول وغادي تكون هنايا ايميسيون ولا واحد سورس une source de lumière polarisée plane. هنايا عندنا لا سوليوشن بور ديال لا موليكول. ملي لو باساج ديال لا لوميير à travers هاد لا سوليوشن ليميسيون دو لا لوميير غادي يعني اتوقع ديفياسيون ديال لا لوميير. هاد الفيسور يدخل من هنا مي غادي توقع له ديفياسيون سوا اغوش ولا ادروات. الا كانت ديفياسيون اغوش تنقولوا بان هاد الكومبوزي il est levogir on note L ou moins. الا كانت ديفياسيون دو لا لوميير الى à droite تنقولوا له dextrogère et on note D ou plus. هذا هو لا نوسيون ديال بوفوار روتاتوار. ولا ماجوريتي ديال لي زاسيد اميني عندهم بوفوار روتاتوار. اوسي هاد البوفوار روتاتوار ديبون ديال ديبون دو كربون اسيمتريك. aussi il varie selon le pHI et selon la nature du solvant et selon la température. هادو ثلاثه الحاجات le pouvoir rotatoire va en fonction d'elle. واحد remarque c'est on note un mélange racémique ou racémate. هو واحد الميلونج qui contient des formes dextrogir, des formes D et des formes L.
ملي كيكون عندنا ميلونج فيه لا فورم دي ولا لا فورم ال تنسميو ان ميلونج غاسيميك او غاسيمات بحال ميلونج غاسيميك. وهذه هي لا نوسيون دو بوفوار روتاتوار. دونك بقات لنا بروبريتي وحده اللي هي لا برودكسيون دو فيشر، غنهضروا عليها في الفيديو المقبل.